السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. Bonjour, alors un très grand classique نحاول نتخطاو هاد الفيديو هو السيري Bertrand اللي على forme UN égale 1 sur n à la puissance alpha ln de n à la puissance bêta وكتكون on va montrer la converge c'est seulement si alpha كبر من واحد ou bien alpha égale à واحد bêta كبر من واحد. Bon, هنا واحد قبل ما نبداو un point de rédaction نقدرو نمونسيونيو un point de rédaction. بزاف ديال الناس غادي فاش غيجيو يديرو هاد الشيء زعما يحاولوا يجيو ديمونطرو غادي ديمونطرو بوغ الفا كبر من واحد انها كونفيرج داك الشيء انها كونفيرج بوغ الفا ايكال 1 اي بيتا كبر من واحد يبينو حتى هي كونفيرج. قلت صافي سالينا ليكيفالونس بيناه. الوغ سي فو، يلا غادي تكون بينتي امبليكاسيون حتى من هنا لهنا. باش تبينها ايكيفالونس خصك دوز على كاع لي كاب بوسيبل تاع الفا وبيتا. شنو هما لي كاب بوسيبل تاعها؟ اما تكون كبر من واحد و ايكالا واحد، ولا كانت ايكالا واحد كاين دو كا زيرو بيتا، اما بيتا كبر من واحد تصغر و ايكالا واحد، وعاد كاينه الكا تاع الفا صغر قطع من واحد. هادو كاملين خصنا نتخيطيوهم باش يلا نكونو بينا ليكيفالونس. هنا هذا الفيديو غيكون شويه طويل لي كا ولكن المهم نحاولو نسربيو. غنبداو كا لو كا تاع الفا كبر من واحد. فهاد لو كا غنجربو نخدمو بالريغل ديال ان على بويسونس الفا. علاش غنخدم مع الفا؟ دونك غادي نضربو في ان على بويسونس غاما، تكون عندنا 1 sur n à la puissance alpha ln de n à la puissance bêta ونضربوها في n à la puissance gamma. نشوفوا شنو غتعطينا. دابا هاد الغاما خصنا نختاروها. حنا شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو كونفيرج في كانت الفا كبر من واحد. دونك بيان سور غنحاولو في الاخر في الحساب ديالنا طلع لينا بتي طو تاع ان تمشي لينا للزيرو باش طلع لينا هاد بي ان بتي طو تاع 1 sur n à la puissance gamma. غنحاولو نديرو هادشي، نختارو غاما بحيث يطلع لينا هادشي. بما اننا خصنا كونفيرج يعني خاص الغاما تاعنا تكون كبر من واحد باش هادي تكون كونفيرج وما يبقاش لينا مشاكل. ها الكونديسيون الاول تاع غاما. دابا هنا لو تروك هي اننا باش نختارو هاد غاما غنحاولو نفرقوها هاد الفا تكون لنا ان على بويسونس الفا على بويسونس غاما. هنايا تكون ان على بويسونس غاما في ان على بويسونس الفا موان غاما و ان على بويسونس بيتا. تختزل هادي مع هادي دي يو ان وبقى لنا هنا بحال فاريابل واحد هو هذا. دابا حنا تنعرفو ان على بويسونس اكس نسميها دالتا كاع ln de n على بويسونس بيتا هادي ديما كتمشي للزيرو سي دلتا اي بوزيتيف حتى كلهم تيغلبو ln. المهم هاد لي بويسونس كيغلبو ln. يعني امتى غادي تكون دلتا بوزيتيف؟ نهار غادي تكون الفا موان غاما بوزيتيف، يعني خص تكون الفا كبر من غاما. قلنا ديجا غاما خصها تكون كبر من واحد، خصنا نختارو غاما ما بين الجوجات. بيان سور هادشي كيكون محقق سي سولمون من نهار كتكون الفا بوزيتيف كبر من واحد عطاونا في لي كونديسيون خص تكون الفا كبر من واحد. حنا عندنا دابا ديجا نفيريفيا ان دون لو كاد ديال الفا كبر من واحد. اكزومبل هنا نقدرو نختارو
سوفون كنختاروا المجموع سور دو، يعني المنتصف هي واحد، هي الفا، كما هي الفا بلس 1 سور دو منتصف. سوفون كنختاروا وي هادشي كامل في الوسط، ولا نقدروا نكتبوا كاع نيشان نقولوا pour alpha on a n à la puissance alpha sur n à la puissance alpha ln de n à la puissance de bêta غادي تطلع لنا 1 sur n à la puissance alpha moins gamma ln de n à la puissance bêta غادي غتطلع لنا 1 sur alpha à la puissance n à la puissance alpha moins 1 sur 2 ln de n à la puissance bêta tendre vers 0, d'où un كتساوي petit taux تاع 1 sur n à la puissance gamma. or gamma كتساوي alpha plus 1 sur 2 كبر من 1, d'où son تاع un converge car هادي converge. فوالا هادي البروميير كا تاعنا. دابا ندوزو للكا الاخرى. كاين الكا تاع الفا كتساوي واحد، نخليو الاخر نبقاو في لو ميم في لوطر كا هي كا تاع الفا كبر الفا صغر قطعة من واحد، حيت الأسئلة غادي نختموها بالغيكل تاع ان على بويسونس الفا. بون نضربو نجربو نضربو هنا ان على بويسونس غاما sur n à la puissance alpha ln de n à la puissance bêta. هادي خاصها تمشي لينا بلوس لانفيني باش في الاخر طلع لينا 1 sur n à la puissance gamma هي بتي طو تاع u n. وعاود هادي خاصها تكون ديفيرج، يعني ان غاما خاصها تكون صغر من او إيكال واحد. بون نجربو نفس الميثود، نديرو هنايا n على بويسونس الفا وديك التخربيق في الاخر طلع لينا 1 sur n à la puissance alpha moins gamma ln de n à la puissance bêta. وهادي اللي كنا قلنا دلتا، ولا كانت دلتا كبر قطعا، لا ماشي كبر قطعا، صغير قطعا من الزيرو، راه هادي ديفيرج. كنظن باينة. يعني باش نفصلنا الفا ناقص هاديك الفا خاصها تكون صغر من غاما، ولا غاما خاصها تكون صغر من إيكال واحد. نفرض مثلا غاما كتساوي واحد، يعني مكاينش شي حاجة كتمنعنا نختاروها. دونك نمشيو في الريداكسيون تاعنا pour gamma est égal à 1 نضربو 1 sur n à la puissance alpha ln n à la puissance bêta غتطلع لينا 1 sur n à la puissance alpha moins 1 ln تاع n à la puissance bêta، وغادي tendre vers plus l'infini. d'où un تاع un كتساوي 1 sur n. or هادي diverge، d'où هادي diverge. voilà. la dernière cas اللي غتبقى لينا هي لو كا تاع alpha est égal à 1. فهاد لو كا غادي تولي لينا un تساوي 1 sur n ln تاع n على بويسونس بيتا. إلا لاحظتو فهادي كتساوي واحد f de x بحال f de n، و f de x
sur x ln de x à la puissance bêta. هادي عارفين كيفاش نانتيغريوها بحال الشكل تاع u prime sur u à la puissance bêta. و u هنايا هي x، هي ln de x. u prime هي 1 sur x. أنا نقدرو نانتيغريوها. دونك نحاولو نجربو نخدمو بديك الكومباريزون انتيغرال. خصنا أول حاجة في الكونديسيون تاعنا on a d'abord on a un بتاعك تساوي f de n avec f de x est égal à 1 sur x à la puissance alpha ln 1 sur x ln de x à la puissance bêta. أنا حسبت الديريفي هنايا f prime de x quel que soit x كبر من 0 كبر من أي حاجة كبر من 1 كاع لا كبر كاع من كبر كاع من 3. عندنا هادي هي لا فونكسيون. ودابا بما أن x كبر من 3 alors ln de x كبر من 1 alors ln de x à la puissance bêta غادي تكون كبر من ln تاع x à la puissance bêta moins 1. شوفو نديروها بالاكسبونونسيال. دونك هاد لو تيرم بوزيتيف مع الموا غادي تكون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون est décroissante. donc f décroissante à partir de x كبر من 3 si pour x كبر من 3 sur 3 plus l'infini. دونك عندنا الكونديسيون تاعنا الأول or f est positif باينة sur 3 plus l'infini. نخدمو على un intervalle d'où la nature de un est celle de la série un la série un est celle de l'intégrale f de x dx donc la seule plus l'infini. هاد لي كلام اللي كنعرفو انتيغرال باش مندخلوش في ديك الدرس تاع الانتيغرال جينيرال. السوفي نحاولو نبينو ان هاد الانتيغرال de x dx يكون convergent، c'est-à-dire هاد الفونكسيون تكون عندها une limite finie. عاوتاني باش نبينوها نحسبو الانتيغرال سي الانتيغرال تاع هاديك اللي هو الانتيغرال من 3 ل x تاع 1 sur x ln de x à la puissance bêta dx. هذا غيساوي حسبناه لأن عاوتاني كاين ليكا نبداو بليكا سي نبدا بسي بيتا كبر قطعة من 1 لا ولا كاع سي بيتا كبر قطعة من 1. نشوف هادشي كامل صافي هادشي كامل مزيان. سي بيتا أكبر من 1 الانتيغرال
غادي نحسبوه سامبلومون غادي يكون هو كونتر 3. هنا كاين واحد البتيت فوت، هنا كاينه موان، هنا كاينه موان، هنا كاينه موان بيتا، ماشي هذيك، هنا هي 1 سور 1 موان بيتا ln تاع n تاع x على بوسونس بيتا n بوسونس 1 موان بيتا من 3 تساوي x. بون هي 1 sur 1 moins bêta ln de x تاع 1 moins bêta ناقص ديك العدد الاخر 3. المهم نسميوه واحد الكونستانت. فوالا هادي لوغسكو بيتا كبر من واحد، الوغ 1 moins بيتا صغر من 0، الوغ هادشي غيكونفيرجي فيغ 0، دونك هادشي كونفيرج، دونك l'intégrale converge, donc elle est converge. Donc l'intégrale plus l'infini f de x dx converge, d'où la série converge. Je vous donne le cas de bêta est égal à 1. حيولي l'intégrale x تاع 1 sur x ln de x dx حيولي entre 3 et x ln بحال u prime sur u هي ln تاع u هي شنو هي ln de x يعني ln de x، وهذه غادي تساوي ln de grand x ناقص واحد الكونستانت بلس واحد الكونستانت، هادشي كي ديفيرجي بلس لانفيني d'où l'intégrale 3 plus l'infini تاع f de x dx diverge d'où la série diverge. Je comprends. بقات لينا الحالة الأخرى، هي الحالة الأخيرة هي سي بيتا صار من واحد. فوالا سي بيتا صغر من واحد غادي تعطينا الانتيغرال غيبقى نفسو، الانتيغرال تاع اف دو اكس من 3 ل اكس غادي يبقى لينا كيساوي هاكا من 3 حتى ل اكس تاع 1 sur 1 moins bêta ln de x puissance 1 moins bêta ما يتغيرش، اللي كيساوي ln تاع x تاع كونت x على بوسونس 1 moins bêta باش واحد الكونستانت باش بلا ما نبقاو نحسبوها كل مرة، بوسكو بيتا صغر من واحد دونك 1 moins bêta غتبقى كبر من واحد، d'où f de x diverge vers plus l'infini, d'où l'intégrale f de x diverge, d'où la série un diverge. Voilà. دابا نكونو دابا في هاد الحالة نكونو تريطينا كاع لي كا بوسيبل. هيا دخلنا كاع لي كا بوسيبل، سي الفا كبر صغر من واحد، سي الفا كبر من واحد حتى هي، سي الفا ايكال واحد، الفا ايكال واحد تريطينا حتى هي كاع لي كا، يا اما تكون بيتا يا اما تكون بيتا كبر من واحد
ولا تكون بيتا تساوي واحد ولا تكون بيتا صغر من واحد، يعني كاع لي كا. وبالتالي نقدروا نستنتجوا النتيجه اللي عطاونا دو لو ريزولطا في ديك الساعه الريزولطا. فوالا هذا هو لانتيغرال دو بيرتنار. سي ان انتيغرال تري امبورطون حيت بزاف ديال التمارين كتلقاه ولكن ما كتلقاش على هذا الشكل زعما الفا وبيتا. غالبا كتلقاه مثلا شي 1 sur 1 ln 2 n 2 3 مثلا بحال هكا. خاصك تعاود تادابتي هاد لي ديمونستراسيون وهاد لي كا، المهم تحاول تادابتي ديمونستراسيون لهاد الحاله تاعك. المهم محققش شي تقول دابخي لانتيغرال دو بيرتون. بوتيتر تكون بوتيتر يتسامحوا فيها في لي كونكور صعاب بحال اكس المين سونترال، ولكن سي سي بي ما عندكش الحق تستعملها. عندك لي سيري ريفيرونسيال هما سيري د ريمان هادي، سيري اكسبونونسيال ولا سيري جيومتريك صافي هادو اللي عندك. من غير هادو ما عندك حتى شي سيري ريفيرونسيال تقول دابخي لا سيري كدا وكدا وكدا. فوالا وكنتمنى يعجبكم الفيديو، وان شاء الله مازال عندنا